حساسية الصدر، الناس اللي عندهم الربو، الناس اللي عندهم التهاب الرئة أو فات فيهم السل وبقات ديك الرئة فيها ليطاش، الناس اللي عندهم مشاكل القلب. فنة وصفة غزالة الحلبة وأصفر البيض البلدي، وعندي هنايا الشريحة أو الكرموس أو التين المجفف كنعملو مع زيت الزيتون وقليل من حب رشاد. هادو بجوج الوصفات حطيتهم لكم لأن يعني بزاف الناس محتاجينهم في هاد الوقيته البرد. حاولوا بنات خالتي ولاد خالتي تعالجوا انفسكم بانفسكم وارتاحوا ان شاء الله، وتبعوا معايا الحلقه بشوي بشوي باش ان شاء الله تستافدوا. وكثروا ليا من اللايك بنات خالتي، ربي يجازيكم الف خير ان شاء الله، راكم حبابي وغاليين عليا. مع السلامه. اهلا وسهلا المتتبعين ديالي الغاليين، كي دايرين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ولاد خالتي بنات خالتي. اليوم ان شاء الله بزاف الاخوات والاخوان طلبوا مني وصفات للحساسيه الصدر. كنعرفوا هاد الوقيته كلشي بنادم اللي ما عندوش الله يحضر السلامه كتكون هي كتعادى كتنتقل او كتربى في الانسان من الجو البارد، الشرب الحاجه اللي كتكون بارده، او سبحان الله كاين اللي جسمه هكا حساس ما عندوش ديك المناعه القويه باش ان شاء الله يحمي نفسه. اليوم غنعطيكم واحد الوصفه اللي مجربه مني والله العظيم كنديرها لوليداتي وفايت حاطه لي في القناه. عندي جوج وصفات ان شاء الله. الوصفه الاولى غنديروا التين المجفف او الكرموس او الشريحه مع زيت الزيتون وقليل من حب رشاد، زوينه ان شاء الله بحول الله. غنرقدوها، اللي بغى يعمل الثومه يعملها واللي ما بغاش ما يعملهاش على حسابكم، حيت الثومه بعض المرات تكون شويه مجهده وبزاف الناس يتخوفوا منها غير على حساب كتكون قاصحه، ما هي اونتيبيوتيك فن الحساسيه الصدر. هاد المكونات ممكن ياكلوهم الصغار وممكن ياكلوهم الكبار، يعني عادي. وعندي الحلبه مطحونه، الحلبه البلديه يعني فايت حاطه في القناه، الحلبه البلديه. وعندي اصفر بيضه بلديه، الا ما لقيتوش بلديه ممكن تعملوا الروميه، دائما توكلوا على ربي الكريم. نبداو على بركه الله الوصفه باش ما يتاكسد ليناش صفر البيض. غناخذوا بحول الله اصفر بيضه. نتوما على حساب انا غادي نوريكم فايت حاطاها وفايت مستعملها، يعني لا داعي نكثر. نتوما اللي بغيتوا ديروا العائله كامله ان شاء الله، هي فن الناس اللي عندهم ضعف القلب، الناس اللي عندهم السعال ناشف، الناس اللي الله يحضر السلامه لمجرد انه دابا يبغي يكحب ولا يدير شي حركه الصدر ديالو تيوجعو، تيحس الصدر ديالو بحال مفدوع بحال مكسر ليه. الناس اللي عندهم فايت عندهم السل وبقى عندهم ليطاش في الرئه، الناس اللي عندهم الجهد قليل، حتى الناس اللي عندهم القلب ضعيف الله يحضر السلامه راه ياخذوها، يعني ما تخافوش منها. فنه الكميه اللي بغيتو تقدروا تعملوا نصف كيلو ديال الحلبه وتبقاو تعملوا الاصفر البيض على حساب الخليط، يعني ما نقدرش نعطيكم شحال من تحتاجوا 3 البيضات اصفر او 4. المهم الخليط اللي غتعملوه هو اللي غادي يحكم عليكم، هو اللي غادي بين ما تجمعتوا غتشوفوا الطريقه. انا غادي ندير هنايا غير 2 المعالق ديال الحلبه، وانتم تقدروا ديروا 250 غرام، تقدروا ديروا نصف كيلو، وراه ما كتفسد تبقى طيله السنه ان شاء الله. غنوريكم الطريقه كيفاش تخزنوها، واحد المشروب او سيرو او اللي بغيتو تسموه اللي هو غزال. ناخذوا على بركه الله اصفر، ندات غير اصفر بيضه والحلبه مطحونه تكون البلديه، ما ديروش ليا عافاكم الحلبه الاخرى لا. هانتوما نبدا نخلط بالعود ولا ندير القفازات ديال البلاستيك ونبدا نخدم. نتوما يا من الاحسن ديروا حطوا الحلبه، ديروا واحد 250 غرام، بداو بعدا ب 250 غرام واحد الرابعه بحال دابا هذه تبارك الله. هانتوما راه غادي خصها شويه ديال نخليوها بحال الكريم ونحاولوا نشفوها في الظل. انا غنستعمل هنا يديا. هانتوما بسم الله، هاد الوصفه هذه غترحموا عليا ان شاء الله، تخلوها عندك بنت خالتي ولد خالتي تجمعوها في واحد الا نشفتوها مزيان يبستوها حتى نشفات من الماء، تحتفظوا بها بقرعه الزاج. خفتوا انكم تلوث لكم شحال من اخوات ما عرفوش لها في تنشف وفسدات، ديروها في منديل فولار ديال السربيته وعلقوه بقى يدخل لها الهواء، بالتالي ما غتفسدش لكم تبقى. هانتوما غنبقاو نديروا بحال هكا حتى نحصلوا على بودره. يعني دابا غنخليها، دابا انا غنجمعها، سمحوا لي انا غنستعمل يديا بنات خالتي، ما كاين ما احسن من الايد. هانتوما باش نعرفوا اشنو غنخدموا. بسم الله كنبداو نديروا بحال هكا وحنا كنخدموا، لا داعي للدلك، غير فقط
هانتوما ونخليها بحال هكا، نخليها واحد شويه وغنرجع لها تاني نبدا نفرتتها. بغيتو تخلوها هكا عملوها في الثلاجه ديروا لكم هذه غتاخذ لكم مثلا اسبوع. اللي مسكين مضرور في الصحيحه ديالو ويعني واكل العصانيت في الصدير ديالو بالدارجه ديالنا، يعني واكل العصا يعني مهلوك في الصحيحه ديالو. نعمل هاد الكبيرات بحال هكا، نعمل واحد الاسبوع، اسبوع راه كافي، ونعاود ثاني الاسبوع الماجي ثاني نعمل، حيت بزاف اللي جربوا ديك الطريقه ديال التنشاف بزاف اللي جربوا ديك الطريقه الاخرى وما عرفوش ليها. خصها تيبس، كتكسكسيها يعني كتخليها بحال الكسكس. هاد الطريقه غزاله، خاص داك البيض ينشف. ممكن تكملوا بحال هاد الكبيرات بحال هكا، تعملي مثلا الاسبوع وتعاودي ثاني الاسبوع الماجي تعمليها. ما بغيتيش هاد الطريقه انا غير سهلت عليكم، غنزيد ثاني شويه الحلبه وهذه ونبقى نخليها هكا حتى نحلها مزيان. تعود عندي بحال الرمله، تعود عندي بحال السميد. راه بزاف الناس كنعطيهم كنجاوبهم في التعليق وما فهموهاش، وقايلين الاخت ديري لينا فيديو الشرح. نخليها دابا حتى تيبس ونعاود تاني نحلها مزيان. فهمتوني؟ نتوما الا بغيتو المبتدئات ديروا 250 غرام ديال الحلبه مطحونه مزيان. خذيها اختي بنت خالتي وغسلها في دارك وشمشيها وديها للمطحانه طحن ليك باش تعرفي المصدر ديال الحلبه، ماشي تقولي راني شريتها من مطحونه. لا، ها نتوما دابا غنخليها حتى تنشف مزيان ونعاود تاني نحلها. نخليها واحد اليومين 3 ايام هكاك حتى تنشف، تعود عندي ونعاود نحلها تاني بحال هكا. ما عرفتوش ليها خليوها هكا، انا كنمشي معاكم الطريقه اللي غتفهموا نتوما. فهمتوني؟ نشفتوها مزيان، ما نشفتوهاش راها ان شاء الله المفعول دايز. علاش حنا كنشفوها؟ كيبغوا الناس يخزنوها للعام. نشفوها مثلا، انا غنجيب لكم سربيته. فهمتونا بنات خالتي؟ كنشفوها مزيان وتنجمعوها هكا وتنعقدوها ونعلقوها بحال هكا باش يبقى يضربها الهواء. والطريقه الاخرى هي اننا كنشفوها مزيان حتى كنتاكدوا انها ولات بحال هكا. كتكسكسيها مزيان كتعود ناشفه. تبارك الله العيالات راه كيديروا واحد الكيلو ديال الحلبه وكيديروا واحد 10 الاصفار البيض، تيديروا واحد الطبق ديال داك الطبق اللي كنحطوا فيه الخبز، وتيبقاو يخدموا عليها كيكسكسوها طريقه ديال كتضيف الحلبه وكدير الاصفر بشويه حتى كتحصل على واحد الكسكس ديال الحلبه واصفر البيض. بزاف هاد المبتدئين وهاد الناس الجداد اللي ما اللي يلاه بداو في الحياه ديالهم ما يعرفوش ليها. ما عرفتيش يا بنت خالتي؟ جمعها هكا في بواطه وحطها في تليليجه كل الصباح. خدي لك قد هاد الكويره هادي، دابا راه غادا تفرتت. شتا هانت دابا غادا تفرتت ليا. شتا الخدمه اللي غنخدمها انا. انتي كوريها بحال هكا وحطيها في شي بواطه الزاج وديريها في الثلاجه. عملي الكويرات خدي 2 كورات في النهار. الناس اللي عندهم الصدير ديالهم فايت المطاشي بمرت السل ولا البروده مزيان ياخذوا 3 الكورات قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء، بواحد نصف ساعه هكا. كندوزها غير مع الماء دافي، غير شويه الماء يكون دافي ونضغها ولا نسرطها. الا كانت هي هكا حبوب وفرتتها تدوز مع الماء. والناس اللي عاد يعني عندهم شويه الحاله عاد بداتهم 2 كورات قادينكم. الوليدات الصغار عطوهم غير كره صغيره بحال هذه، عجنيها لي وعطيه نضغها. فهمتوني؟ يعني كره باركه وحيده في النهار. الدراري الصغار اللي عندهم الحساسيه حاولي ينضغها واخا شويه مره، حاولي معاه بالشوي بنت خالتي حتى ان شاء الله ياكلها. حيت هي شويه مره مع كنعرفوا الحلبه الطحنات عندها واحد المر ما شاء الله، ولكن راه اقسم بالله الا الصدير يتجمع ودوك العوينات ديال الرئه يتحلوا ان شاء الله باذن الله، وما تبقاش ديك الحساسيه اللي الناس ولات كدير ديك الربو وديك الرابوز. الله يحضر السلامه. الحساسيه راه ما كاين موعر منها. فهمتوني؟ هي راه من دابا غادا تفرتت ليا، ملي غادا تشرب هانتوما ملي غادا تشرب ان شاء الله غادا تفرتت ونتسنى عليها. كل مره نحلها شويه، كل مره نحلها تعود عندي بودره يعني بحال الحلبه تبان لك غير عاديه. هانتوما ونخليها ونغطيها بمنديل ديال المطبخ ونخليها حتى تنشف ونعاود ثاني نرجع لها ونعاود ثاني نفرتتها. كتبقى لكم طيله العام. كاين اللي تيخزنها في الزاج وكاين اللي تيخزنها في زيف. تقدروا نديروها في الجوا ديال هذاك الجويه اللي كنا ناخذوا فيهم العطريه ديال الكاغيط. ها نتوما غادا تفرتت. شتو
هذه الطريقه اللي بغيتكم تعلموا لها. هي دابا خدمات نشفات. علاش بنت خالتي بغينا داك المكونات ديال الحلبه وصفر بيض يشربوا ان شاء الله، وكتجيك ساهله حتى في النضيغ، لان كتجيها رطبه، كتجي غير كتسفيها مع الماء زويونه. شتو نعاود ثاني نخليها واحد شويه وتعود تفرتت ونعطيها غير الظل، ممنوع تشوف الشمس، ممنوع تشوف الغبره، غطيوها بزيف. هذا راه واحد السيرو وواحد الخلطه اللي ان شاء الله بحول الله مفيده فاتح الشهيه، وبزاف العيالات صحوا عليها. ما كاين ما احسن من البيض البلدي والحلبه البلديه. بزاف الناس كانوا ضعاف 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 ضعاف، قاتلهم داك الحساسيه الصدر او ديك الرب وديك الضيقه وديك الهم اللي كان في صدرهم، داك الفضلات كامله خرج. وكنعرفوا الحلبه فن تنقيه الصدر. كندير لوليداتي، ها نتوما راه قلت لكم شتو، غير عطوها الوقت وبالخاطر. انا عطيتكم الاختيار اللي بغيتو. صافي هذه الطريقه. نعاود ثاني الغد ليه ثاني نعريها ثاني بداك الغطاء ونبدا ثاني ان شاء الله. هانتو شتو الغد ليه ثاني بحول الله تجيني ساهله. 3 ايام حتى 4 ايام صافي يكون عندك البودره جاهزه. وخزنيها في واحد القريعه ديال الزاج وحطيها مره طلعي عليها حتى الا ما نشفاتش مزيان كتصوف. نتوما ما تخلوش ما ديروش كميه بزاف باش ما تندموش، باش ما تخسرش ليكم. كنتمنى ان شاء الله الحلقه تبقى عندكم وديروها. دابا هذه غنخليها لوليداتي ان شاء الله، واخا كتجيهم مره كنحاول معاهم حتى كياكلوها. الوصفه الثانيه ان شاء الله عندنا زيت الزيتون، وعندنا قنينه ديال الزجاج وكيسالو ديال الكونفيتير ولا ديال الشوكولاط ولا ديال مطيشه الحك. هذه ساليناها. الحلبه تبقى عندكم. شوفوا انا شحال ما شاء الله تبارك الله. كنجيب كيلو ونغسلو وننقي ونشمشو وندير الطاحونه ويبقى عندي. راه سهله. كناخذ ان شاء الله الشريحه او الثوم او سمحوا لي ما بغي نقول لكم زعما الشريحه، ونحيدوا لها هذه كتكون قاصحه. ها هي. ودائما نقلبوها واش فيها شي حاجه ولا لا. فهمتوني؟ بحول الله انا عندي كلشي نقيقي. انا غادي غنشارك معاكم حتى هذه زويونه، نتاكدوا من الشريحه ديالنا واش زويونه ولا لا. ها نتوما غادي بحال هكا. ثاني ندير الكميه اللي غتناسبني انا ووليداتي، ونكب زيت الزيتون بحول الله حتى تغطى لينا. انا غنغطي ان شاء الله ونخليها ناكلها قبل الفطور. هذه بارك عليكم غير قبل الفطور. هذه تاني مفيده، سمحوا لي، مفيده هذا التوا الحساسيه الصدر، وكنعرفوها كتسخن، ومفيده للقبض المزمن. ما شاء الله على التين والزيتون، ربي ذكرهم في القران. الله يذكرنا ويذكركم ان شاء الله بالخير والرحمه. زويونه فنه. هذه ما كنستغناش عليها، انا فقط غير جربت معاكم. وغنضيفوا على قليل من الحب رشاد تاني مزيانه. تاني الناس اللي عندهم نقص فيتامين دي. واحد دقيقه. هانتوما بنات خالتي ناخذوا غير القليل هانتوما ونحطوه بحال هكا. هانتوما واللي بغى يعمل التوم يعملوا. الناس اللي عندهم نيه البرد، عندهم البرد، وكنعرفوا الا كان عندنا البرد في الصدر راه بحال عندنا شي مولينكس ولا شي راديو خدامين في الصدر. كاين اللي الاطفال تيكون عندهم التوزويز، يعني بحال الفراكس تيكون عندهم في الصدير. انا كنحاول نوضح لكم باش تعرفوا اشنو المشكل. كاين شي وليد اللي كتهزو ماما تعنقو كيكون عنده تخرشيش في الصدير، هذاك راه غتبدا الحساسيه من الصغر. الوليدات الصغارين اللي عاد زادوا ان شاء الله غير الزيت، نصف ملعقه غير الزيت. الوليدات اللي عاد زادوا ديك عندهم 40 يوم، شهرين، حتى 6 اشهر، حتى العام، غير الزيت فقط. غير الزيت تسفي هذاك تصفيه كله وتعطيهم غير الزيت. والكبار راه ياخذوا الشريحه او التين او الكرموس، ياخذوا الزيت الزيتون ثاني. من تقادى لكم ثاني نعاود ثاني من جديد. فهمتوني بنات خالتي؟ غير هذه احتفظوا به بواحد المكان اللي يكون بعيد على الحراره، على الحراره المطبخ وعلى حتى الاشعه. دابا انا غنغطيها بواحد البلاستيكه الصراحه كتنفعني، كنعملها الام ديالي. الناس اللي عندهم القبض المزمن يعني ما خلاو ما عملوا، يعني هذه ان شاء الله راها بالتجريب. وهذه هانتوما هاني غنبدا معكم ثاني. هاي بدات كتفرتش باش تعرفوا الطريقه اللي وريتكم. غير بشوي بين ما نشفات ديك اصفر البيض وبين ما نشف كتعون عندنا، وكنبقاو هكا نحكو حتى يكون عندنا واحد البودره. راه غتقساح، ما غتبقاش بحال هكا. مره نهرسوها حتى كتعود بودره صافي، ونجمعوا نحتفظوا بها. هادشي اللي كاين بنات خالتي. كنتمنى ان شاء الله حلقه اليوم تعجبكم. المكونات بساط وعندنا في المطبخ، علاش لا؟ يعني الحاجه اللي كتنفعنا وتنفعكم شاركه معكم.
وكتبوا لي في التعليق ان شاء الله، ونقدر نجاوب الاخوان ديالي، واللي ما جاوبتوش ربي لا ما سمحوا لي، والله راه ما كنكره لكم. بعد المرات تيتبلوكا التليفون وتيمشوا لي التعاليق كنتاسف، مجرد ما المهم سمحوا لي وصافي، راه ما كنديرش بالعاني. والله راكم عزاز وغاليين، وكثروا بنات خالتي من اللايكات، جزاكم الله الف خير.